يبارك فيك خويا، الحمد لله. برشا تعب، برشا sacrifices، الحمد لله ربي وفقنا وهزينا اللقب. مبروك على الساحل الكل، فرحنا الجمهور نتاعنا. ان شاء الله هذه معناها تعطينا ثقة اكثر للقدام. كيف كيف معناها بنينا معناها فريق، الحمد لله معناها ان شاء الله العام الجاي نحافظوا على اللقب كيف كيف، ان شاء الله الناس الكل تعطي à fond وربي معنا ان شاء الله. اكيد جمعية كبيره، معناها l'Étoile جمعية كبيرة تلعب كان على الالقاب. Bien sûr برشا تحفظ معناها في les interviews، هذيك قرار نتاع الاداره. خدمنا في سكيت والحمد لله ربي وفقنا في الاخر وهزينا اللقب الحمد لله. خلي لك message ليك. الحمد لله معناها اللي احسن دفاع احنا. هجوميا اليوم كشفت معناها الاولاد تسرحوا ما شاء الله عليهم. ان شاء الله الاولاد معناها تكون عندهم ثقة اكثر، وكيف كيف كما قلت لك اللقب يعطينا ثقة اكثر للقدام ونبنيو عليها الحاجة هذه وربي معنا. توفيق من عند ربي، واحد تعب وبرشا des sacrifices. نحب juste نهدي اللقب هذايا لوالدتي، قول راني نحبك برشا. كيف كيف مرتي وعائلتي الكل معناها بالحق هما كانوا معناها السند نتاعي معناها في les moments faibles، نحب نشكرهم برشا ولا وربي يخليهم ليا معناها كما جاش هما راني ها نشكرهم برشا بالحق، نهدي لهم اللقب ونقول لهم نحبكم برشا. جمهور كبير و بارك الله شجعنا ودز معانا، نشكره برشا وان شاء الله من حسن الى احسن. فيه الخير ربي يسهل فيه خويا، ونحترموا القرارات نتاع الاطار الفني نتاع الواحد نتاع l'équipe nationale، وكان جات دعوه واحد موجود.